أنا. Oh my God! I hope إنه كلكم منيح. اليوم ال weekend عندي، اليوم نهار السبت وعيد. اليوم الصبح زلعيمي guys كتير عم يجعوني. اخذت Strepsils ما مشي الحال، اخذت دواء للزعيم ما مشي الحال. مش بس انا، it looks like في كتير عالم هون بلندن عم بيعانوا من زيت الأسس لانه في كتير بكتيريا وين ما كان. اليوم ظاهرة كرمال جيب هيك شوي قصص ديكور للبيت. بعرف انه في كتير منكم عم يبعتوا لي وعم بيقولوا لي انه فرجينا بيتك هون بلندن. رح فرجيكم اياه، بس عم جرب هيك اجيب شوية اغراض كرمال اعمله cute، مع انه فاضي هو بعده، بس انه على هيك شوي cute قبل ما اصور لكم. رح ارجع روح كرمال اعمل pottery. Pottery يعني بالعربي اوف ها صعبة، اعمل فخار. كتير بحب القصص يلي خاصهم بال art وديكور وهيك، ما بعرف عن جد كتير كتير بحب، so كتير محمسة. اتكلت على امين كرمال يحجز لنا، hopefully يكون حجز لنا. عبالي اعمل شعراتي لليوم، رح فرجيكم كيف. I got inspired by Negan. على فكرة شعراتي هون ما عم تيقن، عم بيضلون منوبرين، عم بيكونوا خشنين. رح خلي الصورة قدامي كرمال ضلني هيك ذاكرة شوي هي كيف عملتهم. That picture of your body from before. Don't wanna love yourself anymore. If you met your younger self, you say, pick a new figure up from the shelf, babe. 'Cause nobody, nobody wants to see you like that. Nobody, nobody's gonna hit you up back. That's what they say. You know, that's what they say. She hates it, looks in the mirror, reshapes it, blames it, holds in the places shame hits. Wishing that she was, wishing that she was somebody else. Okay guys، خلصت من شعراتي، رح اعمل my makeup وبرجع بشوفكم. تا تا. Okay خلصت ميك اب، شعراتي زبطين، و actually تغير المشروع لانه قلت لكم انه حنشوف اذا امين حجز. Basically ما حجز وما في محل غير لجمعة الجاي سبت الجاي، so اخذنا لجمعة الجاي سبت الجاي. فهلا اللي حنعمله انه رح نروح على مول اسمه Westfield، فيه كتير قصص، فيه H&M، فيه Primark، فيه محلات ديكور، فيه Zara. I get my hopes up every time, and I don't wanna be let down each road to find. I just wish I'd seen the price tag for my heart breaking. Was it worth all that waiting when I always knew just how I felt? Yeah, I'm looking back at the past and I feel regret. Don't wanna walk on the block, see where we met. Try to forget that you went on with someone else instead. Maybe it's better if I never love, so I don't have to open up, and you don't have to lose my trust every time. Why am I always getting so attached when I know that we're gonna crash? Now I wish I could turn you back into someone I never had. You were different from the rest, 'cause you didn't hide. Okay guys، رجعت. لصراحة ما صورت لكم كتير قصص لانه عم بتوف الدنيا برا، so رحت على المول وجبت كم اغراض من عند Primark. اول شي جبت ستاربكس، عم جرب هيدا ال drink الجديد يلي هو hazelnut syrup caramel drizzle. It's good مع كراميل من فوق. بركي مرة الجاي ما بحط هيدا ال whipped cream من فوق، بس بحط الكراميل. So حفرجيكم شو جبت من عند Primark. اول شي جبت gourd stainless. هلا لازم خفف نعوز plastic، so جبت هيدا ال gourd. It's so nice، بقدر اخدها معي على الجامعة وحيلا محل، وكبيرة كتير. So جبتها which is adorable. هيدا ال vase لحطه هون بالمطبخ، ما بعرف اذا عبالي احطه هون بالمطبخ بيطلع مهضوم، او بركي هون حد ال TV او ورا، يعني بعد ما قررت وين. بس كتير حبيته لانه ليكو كيف ال texture تبعيته كتير هيك غريبة، ومنه يعني off white، منه جاي ابيض ابيض، وعليه هيك مثل very small particles. هلا منه مبين كتير على الكاميرا بس هو كتير كتير حلو، very nice. جبت ceinture، كتير عندي من هدول بلبنان، بس وقتها جيت لهون ما لحقت ضب كل اغراضي، so كان عندي واحد مثل هيدا كتير رفيع، وكان اصلا عبالي اجيب هيك شي كله ستراس. So هيدا هو، ليكو شو حلو. وجبت كمان هدول العوينات لانه نسيت عويناتي كمان بلبنان، ما لحقت ضبهم وجيبهم كلهم. So هدول هن. Honestly امين كتير حبون علي، انا I think I know they're cute. كمان جبتهم بفتكر يا 1 pound او 2 pounds maximum، حقهم 2 pound which is nothing. So هدول هن كانوا اغراض من Primark. لصراحة بعد ما بعرف بكرة شو بدي اعمل، بس التقس. وجبت كمان شغلتين من الصيدلية، يلي هو دواء اسنان Moon تبع Kendall Jenner. هيدا بركة تالت علبة لإلي، كتير بحبه، كتير ببيض الاسنان. هلا شربت قهوة so بركي عمل شوي stains، بس it's so good، كتير worth it عن جد جيبوا منه. وشغلة تانية جبت منها يلي هو multiple vitamins، لأنه I'm vegan، ما باكل لحمة، ما باكل دجاج، so كتير عم بحس حالي كتير تعبانة وكتير مريضة. وأنا أصلا بلبنان كنت باخد vitamins من الأكل، وأمرار كنت أقطع vitamins حبوب ليضل هيك جسمي منيح. So I got these، بحطهم بالمي بدوبهم و I drink them. Half as much as I want to, you return. Yeah, I'm looking back at the past and I feel regret. Don't wanna walk on the block saying where we met. Try to forget that you went with someone. Hi guys. So اليوم رحنا أكلنا ب this taco place، كان كتير حلوة، it was so yummy. وهلا كمان اليوم بدنا نروح كرمال نلون على الفخار. تتذكروا وقت خبرتكم انه كان على اساس نروح هيداك السبت، بس ما رحنا لانه امين ما حجز، so حجزنا we're going. هلا بدنا شي ساعة تقريبا لنوصل لهونيك، بس I'm like super excited.